هذا الكلام موجه لكل من سب الشهداء وبلاد الشهداء، واللي حكم قدروا ليه كلامنا ماشي عليه. اسمع فارس ولد العلم. بلادي يا الجيريا انتيا كعبة الثغار، وارضك مسقية بنت الشهداء الابرار. احنا شعب التضحية من اللي بدا هذا التاريخ، وغلط الرصيد صالح من غيب عمام الشيخ. جبت على طارق بن زياد والامير عبد القادر ومرزاق والحداد. هذه قصة طويلة ما عندي كيف نحكيها، قرون والف كتاب ويا ربي لا كان يكفيها. في رافن بكوتي جي دايث من ارض الذل، روطانا يا الدستور وليلى علوية الراجل. يضيع الشهداء على جال ماتش تاع بالون، ما سمعني يا فرعون تا من ربي راك ملعون. عند ربي شهيد ما يحتاجش للشهود، ماشي كي جدك اللي باع فلسطين لليهود. حنا يا ولاد l'Algérie ولاد مليون ونص شهيد، كل واحد فينا عقليته بن مهيدي وبن بولعيد. حرايرنا نعرفوا الرجلة اللي نتايا عايش فيها، جميلة بوحيرد مازالت حية سقسي عليها. نهار اللي كانت بطولتها تزعزع الارض والسماء، جدودك داروا عليها فيلم يتفرجوه في السينما. واسمع يا حسام حسن حاشا الخنزيرة، نحن لا نحلي بالفراعنة اللي تغيره. واسأل في التاريخ علاه نحتفلوا حنا بينا، تعرف لاه الامازيغ ما لاحوش راسك في النار. اللي درت انت يا العار جاية والناس خلاتك، كنت قادر ثم تموت بصح حب وتعيش حياتك. باه تشوف كي نجيبو الرقعة في القاهرة ضد السباقة، وثم راح تعرف شكون هو جدي شناقة. بلادي يا الجيريا انتيا كعبة الثغار، وارضك مسقية بنت الشهداء الابرار. احنا شعب التضحية من اللي بدا هذا التاريخ، وغلط الرصيد صالح من غيب عمام الشيخ. جبت على طارق بن زياد والامير عبد القادر ومرزاق والحداد. هذه قصة طويلة ما عندي كيف نحكيها، قرون والف كتاب ويا ربي لا كان يكفيها. بكري يا فرعون خدمتكم تشرك الفام، على بيها قضت عليكم اسرائيل في 6 ايام، خلتكم كيما الحوطه في حرب 67، وقريب عاودوا لكم الضربة في عام 73. وسهركم في ارض الشهداء ولاد l'Algérie، الحمد لله اللي صدقكم رجال الهواري. اقراها في التاريخ انا ما نقول لك ما تقول ليه، واذا ماكش ما نصحتي سعد الدين الشاذلي. وجات 2009 وفرحوا كي سمعوا بالقرعة، وبكل وقاحه حسبوا رواحهم غنوا الطلعة. وجاتهم زومبيا دارت لهم حاجره في الصبا، وفي تشاكرت ثلاثية معانا شبعوا مع اخبار. جاو فتوى من دار الافتاء للمسانده، وراحوا كلو رمضان غير باه يربحوا رواندا. كالي في شره وخليهم في احلامه، وبربي الربحه والدي في يكونوا في الاهرام. خلي نحل بالنا المصري في شوية تاريخ، اسمع مني واطلع للكليه سقسي عليها الشيخ. سموها قاهرة المعز واش معناها؟ المعز لدين الله الفاطمي هو اللي بناها. وشكون هو المعز؟ هو اب الدعوة الشيعية، كابر في تاشوده مهد الدولة الفاطمية، وتاشوده في العلمه والعلمه هي بلادي. صافي القاهرة يا المصري بناوها لكم اجدادي. نقولها كلمة واحدة ونوجهها لكل حثاله، اللي حب يشرك فمه وانا نلوحو في الزبالة. نقرا فيك و contre عليك وبالسيف علاج البابا، زيد مركيها بتحكيها للاجيال اللي موراك. خالدة قالت كلمة والفرعون يحفظ معناها، اذا مصر ام الدنيا l'Algérie يما تماها. وتزيد تغلط معاها نجيك حتى للقاهره، ونوري لك واش تسوى نتايا ولد العار.